السلام عليكم. أعرف إلا كسروا عليك الأعداء راك مليح، قد ما زادوا راك في القمة. أنا ما نقولكش ارجع لتالي، واحد الوقت قلت لك دير الفصة برك، فصة في الحدود برك، فاري فوت. السلام عليكم. لا علينا، مش موضوع على كل حال. التعبئة نقطة على ذلك، والله غير التعبئة هذه سبحان الله. علاه راهم متكالبين على الجزائر درك؟ لازم تكون عارف انت وياه. الجزائر عطاها ربي تحت الارض وفوق الارض. ما نقولكش ارجع واش كنت نقول قبل، اسمع هذه انت وياه برك. انا قلت لك انا الهب بلادك وشعبك وتشوف هذوك باينة 60 كيلو صباح الخير بالبارد، وانت اللي في راسك ديرو. كان ربي سبحانه حرم الظلم، سمى اللي ظلمك سمى يا حليلو. بعد كاين جنود ما تشوفها لا انت لا غيرك، وش بيك مادامك ماكش ظالم. ربي سخر جنود يا محمد. احنا ما نظلموش، وهات اللي قرب. المهم اسمع، اكد التعبئة نقطة. احنا عندنا الفراغ يا سيدي، نعمروها يا سيدي، وقلنا عفى الله عما سلف، وقلنا دينا الاستقلال 2019. اسمع مليح العهدة الأولى، دينا الاستقلال وعفى الله عما سلف. في ديارنا عندنا المليح والقبيح، الجيران عندنا المليح والقبيح، وهكا قالك اعقلها وتوكل، واهل العقول في راحة. انت يا هل ترى بيني وبينك سواء مسؤول ولا قيادة؟ شفت هاد الشيء اللي راه صاري بك هناك، لازم كل واحد فينا يدير هاك، يحرك. ارجع لعقلك برك. كون عينهم يدخلوا هم دخلوا، بصح علاه ما دخلوش؟ بالكم علاه ما دخلوش ولا والو. فهمت واحد النقاط ما عادش نهضر. قلت لكم واحد الوقت مانيش تاع الفيسبوك، كنت تعرف علاه ما دخلوش، وعلاه انا قلت لك الهم بلادك وشعبك. وربي حرم الظلم على نفسه، وهات لي نقسم بالله. اسمعني مليح برك، الهم بلادك وشعبك والشدة في الله، والسكوت على الحق شيطان اخرس. واما من ناحية انا راكم عارفين عقليتي، انا نعرف عائلة رانا خاوه، هذا واش نعرف. الجزائر تحررت بلا اله الا الله محمد رسول الله، قبل ما يكون شاوي تاركي مزابي قبايلي عربي، حبوا لا اله الا الله محمد رسول الله، تحررت الجزائر وربي يبارك فيها واعطانا ربي تحت الارض وفوق الارض، مفروغ من كل النقاط اللي راكم تشوفوا فيها هذا. انتم عارفين غدوه واش كاين، ماكمش عارفين غدوه تاع الله عز وجل. الهم بلادك وشعبك، عاد واضح كلش. التعبئة يا خويا بلادنا فارغة، نعمروها سيدي، نعمروها. اخذ رايي برك، صفي اللي حابين اليهود والنصارى راهم هنا. اخذ رايي برك، لا عدو والله ما يدخل، قسما بالله. كيفاه يدخل؟ يدخل الشعب بلاده بلاد خير ومازال يبغيها. لا بالك كون تفهم. علاه مازال يبغي هاد الأرض؟ أو مش على جال باش تعطوها للشعب ولا توكلوها. تسمع مليح هذه انت وياه، حابينكم تحبوه كما هو حب هذه الأرض، وما بالك ارجع برك حوايج خفيفة، كرة قدم ولا مجال ما برك، ياك عندنا غير حاجة اللي تفرح. فهم المعنى؟ موش فرحة على جال كرة قدم ولا حاجة، هذاك اللي كنتم تشوفوا فيه هذاك راه ثم يبغي الأرض. وجاوك ناس اللي مسحوا الحوايج اللي تفرح الجزائر، مش قضية كرة قدم والله، الحاجة اللي باش تهز الجزائر يحطموا فيها. علاه قلت لك أطلق عليك هذاك الفار، هذاك الفار هو راه كان أستاذ ودارس في بلاصة. اسمع مليح، ماش نحكي لك قرا هنا وشاف هنا. درك كاين ناس راهم هنا الها بلادك وشعبك، خليه يتلم. نقسم بالله لا ما عارفين الجزائر وشعب الجزائر ما يموتش على جال باش تبقى الجزائر، يموت لأنها راح تبقى لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسمع خالد بن الوليد وبلا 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 وبلا، وش قال له؟ نعطيك واش بغيت. قال له أنا جاي نموت، يا ننتصر. السما جاي يموت الراجل، انتم تبغوا الحياة، أنا جاي نموت. يعشقوا الموت، وحنا تشوف فيهم هاد الأعداء كل. وهاد اللمة اللي شفتها في المغرب راهم عارفين الشعب الجزائري يموت وما يبيعش بلاده. المشكل راه هنا عندك نقي اللي يبيعوا لك الجزائر بكسكروط وقاعدة شواء اللي راهم يشوفوا. اسمع مليح. وفوق هذا هات اللي يغلط مع الجزائر. 58 ولاية ولا شحال ولاية اللي تغلط ديرها ولاية. هذاك الوقت 3 دول اللي تغلط ديرها ولاية. 60 61 62 58 اي 59 62. اخذ رايك الها برك، وأنا جايك نتايا. رغما عن أنفها الجزائر تطبع مع إسرائيل. سلام.